السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم، مرحبا بكم فيديو آخر من فيديوهات أيوب. إن شاء الله فيديوهات تكونوا مزيانين، قدموا حاجة مزيانة. صلوا على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. شهر رمضان شهر مبارك، ربي يبارك لكم فيه، وإن شاء الله ربي يتقبل صيامكم وقيامكم. ونسيت ما قلت لكمش حاجة، déjà عندنا مدة اللي دخلنا 100 vues، يعني 100 فيديو مش vues، بين الفيديوهات والشورتات. والفيديو هذا إن شاء الله باش نشريو برشا حاجات، عندنا برشا فلوس. نشريو أول حاجة الكرهبة هذه، قاعد نزرب، متحمس باش نشري برشا حاجات. نشريو زادا موتور قوي، لا هذاك غالي، نشريو 9500 كما شفتوا، كان لاحظتوا الفلوس فوق 50,000، قرب 60,000. شوفوا عجلات باهية، نشريو كل شيء، حاولوا نشريو منه. نطوروا بالفلوس فهمتكوهم الكل. لايكاتكم subscribe ينفعونا على الاخر ان شاء الله. النار نحب نشري نار باهية، هذه نشريناها، إذا ما كنا نشروهم النار 5000، مش غاليين برشا. حنشوفو هو كملنا، حنشوفو يزي النار يزي. شنو اخر؟ هذيا حنشوفو هذه بالمجوهرات، هذو غاليين. انا نشريو هذه، عندنا منها هذه مجوهرات، ولا عندي مجوهرات اما ديلي. نشريو هذه خضرا، خليها مش خايبة. الأسلحة ب10,000، ما عنديش فلوس، صرفتهم فيسا. ايه نخليو هذوما معناتها 20 الدرع رخيص، ولكن هي ولا 55,000 طلعت ما تعملش برشا حاجات. هو فندقتهم انا في ال nitro، في الالوان تاع ال nitro هذوما نحن مزيانين، هما فندقتهم برشا. هنا نركبوها، هذا كاس حب رجولية، هذا لا، الاخر. هذا احسن حلو. نلعبوا بالطبيعة شوية اطراح مع بعضنا اكيد. نلعبوا اخر طرح من ال chapter هذا، فبالي باش نلعبوا نقدو نشريو برشا حاجات نركحوا امورنا. هذيك هي الحلقة طلعتها بس ما مش حتى دقيقة ونص وقدينا. حنلعبوا بكهرباء صغيرة، ما مش متاع ضرب اما ميساج. يلا هذاك الكل الاول امشي دو دو. مانيش قاعد ننزل على الوحدة. boum، double kill حلو على الاخر. ظهرني عندنا ما attachment نستعمل زوز weapon، زوز اسلحة مختلفين. جيب اوه محولني او ما نعرفش لازم نجيبهم ولا لحظة لحظة. استنى استنى استنى، ناخذ هذا باهي، حلو حلو. شو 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 شو، boum، let's go، you win. سهلة perfect بكل سهولة اكيد. هذا الربح الاول، 3 kill، 3 kill بكل سهولة واتم معنى الكلمة. نرجع بالتوالي عندنا ال chapter هذا، حناخذو المكافآت نتاعنا، حلو على الاخر perfecto. توا اللي بعده يقوي يساعدو ال chapter الثالث، هالي normalement شوف achievement زوز جول زوز first touch، حلو سهل سهل سهل. يلا 3 2 1 let's go. هذاك kill تك تك، هذه first touch الاولى وهذا موتو حلوة كده ما اسهلش منها. ما نسحقش لايكات، ما نسحقش دعمكم المزيان هذاك، ادعمونا يرحم والديكم. قاعدين نقدموا في محتوى باهي، نحاولوا بالطبيعة ديما نطوروا، وقاعدين نمشيو في الرحلة ذي متاع اليوتيوب حاجة باهية ان شاء الله. ما خديتش ال nitro، ناخذ ال nitro. اوه اوه ضربتها انا. هذا first goal، first go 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 go. شو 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 شو، اضرب هذاك. لا ما تقوليش انا نطرتها. يلا ميساج ميساج، تنساوش في شهر رمضان ذا الكريم انه نعملوا اقل شيء خدمة في الشهر هذا الفضيل. نصلوا صلواتنا، نحافظوا على صلواتنا، والهدف الاول ماركينا على ارواح بتوضعينا ما كتب على ارواح ميساج. كما قلت لكم واسيتكم اهم حاجات صلاتكم هذيك باش ربي يقبل صيامكم وزكاتكم وقيامكم، وهذا هدف السبق بكل سهولة ما فيها حاجة شيء، كيف ساهلين على الاخر. لا اله الا الله محمد رسول الله ولا حول ولا قوة الا بالله. والهدف الثالث بكل اتم معنى الكلمة، المهم نعمل شيء مهم نتحركوا مركب موتو نحن راه c'est très facile. الشوط الثاني اللي بديناه هو ضربت نتاع دي بوتو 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 بوتو، شكون كيف ماركو بوتو نحن في الهواء، يا سبحان الله. نسجلوا بوتو نحن في الهواء، نستعملوا هذه ناخذ nitro 5 5، ماشي انا على روحي نتسكع شوية ندور، والله فيديو تحسه يضحك يضحك بالرسمي. هذا السادس السادس مالا مارس، مالا مارس وافريل وماي وجوان جويلية نعرف مارس تمام. يلا تصير اوه ولا منحها في الاخر. Nitro ما عنديش. يلا برا برا مارس برا برا، واني انا جويلية. والله يتحق على dislike كمان. نحن دوم نجيبوا 6 5 لايكات على الفيديو، دعمونا بلايكاتكم. 3 2 1 صيف في الطرح. ما قعدت نتيجة 2-6-1 ملاكري. انا ماركيت 3 وعملت 5 كلات. هذه هي لعبتنا هذه، هذا فيديونا مش طويل برشا. دعمكم المستمر يوصلنا ان شاء الله، يحفزنا ويشجعنا باش نكملوا في السلسلة هذه الاسطوريه. like عليكم، subscribe، كومنتات التليفونين، تابعوا سلسلتنا الكل ب Minecraft، Rocket League، Score Hero، وان شاء الله في العاب اخرى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.